السلام عليكم. ان شاء الله اليوم بدنا نحضر صينية اللحمة مع بطاطا بالفرن. وجد هاي الوصفة من اسهل الوصفات وكتير سهلة وسريعة وكتير طيبة. هلا ان شاء الله بنحضرها سوا. بنبلش بسم الله. اول شي نتبل اللحمة. في عندي انا هون كيلو لحمة غنم. ممكن تستعملوا بقر بس اذا فيها شوي دهن بكون اطيب طبعا، او ممكن تخلطوا الاثنين سوا مع بعض. يعني لازم يكون فيها نسبة الدهن مثلا 20-25% عشان ما تطلع معنا هيك شادة وتطلع هيك طرية أطيب. في عندي هون معلقتين بهار، عندي معلقة صغيرة فلفل أسود ومعلقة صغيرة بهارات السبعة. طبعا هي بهارات السبعة أنا عاملتها بفيديو سابق، كتير بيسألوني عليه. طبعا كتير بيعطي نكهة طيبة للحمة لأن في كل البهارات تقريبا. عندي هون بصلة كبيرة مفرومة أو بصلتين صغار بصير. انا فارمتهم على محضرة الطعام، اذا ما متوفرة بنفرمه على ايدنا بس ناعم كتير. عندي هون بندورتين صغار مفرومين كمان على محضرة الطعام او بندوراية كبيرة. وهون بدي احط معلقة دبس فليفلة. طبعا هذا دبس فليفلة كمان انا عاملته بفيديو سابق، بحط لكم طريقته بصندوق الوصف. عندي هون نص بقة بقدونس، يعني تقريبا شي نص كوب هيك مضغوط. هون معلقة كبيرة ملح، لازم نخلطه كتير منيح مع بعضه، هيك بده دعكة منيحة. يعني انا عندي هيك صارت جاهزه، يعني صار لي تقريبا شي 5 دقائق عم ادعك فيها. طبعا هون بنظبط ملحه اذا بدها شويه ملح او بدها اي شيء تاني. طبعا هي التتبيله هون دائما كل واحد عنده تتبيلته الخاصه، في ناس بتحط بقدونس في ناس ما بتحط. على فكره دبس الفليفل اذا ما متوفر ممكن نحط بداله قرن فليفله، بنطحنه مع البصل ومع مع البندوره بنحطه كمان بيصير. يلا هلا انا بغطيه. هلا ان شاء الله بنحضر البطاطا. هلا ان شاء الله بدنا نحضر البطاطا. في انا عندي هون كيلو بطاطا، طبعا ممكن اكثر ممكن اقل حسب عيلتكم ما بتحب البطاطا، حسب افراد العيله. في عندي هون نص معلقه صغيره فلفل اسود ونص معلقه صغيره بهارات السبعه ومعلقه صغيره بابريكا او فليفله يابسه مطحونه. حط لهم معلقه صغيره ملح. انتبهوا لموضوع الملح لاني بتعرفوا اللحمه كمان بتنزل من ميتها بكون فيها ملح، مشان ما يصير مالح معنا كتير. بنخلطه كتير منيح هيك. هلا بدنا نطبق وصفتنا بالصينيه. في انا عندي هون صينيه، يعني هاي الكيلو البطاطا بده الصينيه يعني فوق 30 سنتي. هاي عندي انا هون 35 سنتي. بدي احط لها هيك شويه زيت. هيك صار عندي جاهز وبنزل هاي المية طلعت طبعا. يلا بدي اعطيكم بس هيك نصيحة على الماشي مشان البطاطا ديروا بالكم تستخدموها اذا كانت خضرة، اذا خضرة بتكون سامة. يبقى لازم تنتبهوا على طريقة تخزينها، ما بنحطها بمكان فيه شمس، اذا فيه شمس بتصير خضرة بتصير سامة، او اذا بتحطوها بمكان رطب بتزرع، او اذا مكان بارد كتير بتقلب لحلوة. يعني المواد النشوية اللي بقلبها بتقلب لسكريات. مثل بتعرفوا البطاطا اللي بنستخدمها اللي بتكون مخزنة بالبرادات وتطبخوها هيك بتصير حلوة ومو طيبة. فلازم نعرف شلون نخزن البطاطا، مكان يكون ما فيه ضوء شمس ولا رطب ولا يكون بارد كتير. يلا هي هيك معلومة على الماشي. هاي اللحمة اللي جهزناها قبل، نرجع هيك نعطيها هيك معكة صغيرة. نصير ناخد منها هيك شقفة صغيرة. دائما يكون جنبنا هيك صحن فيه شوية مي، نحط ايدنا هيك بالمي. بنرقها هيك، بنحاول نرقها مشان تصير هيك كلها سماكة وحدة. نحاول هيك نكبسها على بعضها مشان تصير شقفة وحدة. بنمسدها هيك كتير منيح بإيدنا. هيك صارت جاهزة. هلا بأصابعنا هدول هيك بنعمل لهم هيك شكل، يعني هو بس مشان شكل، مشان اللحمة تستوي.
في عندي انا هون خضره مشان نحط على وجه صينيه اللحمه. في عندي بندوره وبصل وفليفله. هي بس مو مشان الزينه، كمان مشان تعطي هيك رطوبه للحمه. في عندي هون هيك شويه زيت، هيك معلقتين 3. انا بحب هيك ادهن وجه الخضره مشان تستوي طبعا. صارت عندي جاهزه الصينيه، بس قبل ما افوتها على الفرن هيك بمحرمه المطبخ بمسح هذا الحرف هيك مشان ما يحترق معنا. يلا هلا انا محميه الفرن على اعلى حراره، بحطها على الرف، اول رف من تحت، بس تصير تغلي هيك وشوي بنوطيها على الحراره 200، وبس شفناها احمرت من فوق بطفي عليها من فوق، بخلي عليها من تحت. المهم ان البطاطا تستوي، وان شاء الله بس تطلع نكون قديش اكلت معنا وقت بالضبط. هاي صينية اللحمة صارت عندي جاهزة، وأنا أكل معي وقت ساعة. طبعا أنتم بدكم تراقبوا فرنكم حسب نوع البطاطا، كمان في بطاطا قاسية في بطاطا طرية حسب نوع البطاطا. هلأ لازم أقسمها وأفرجيكم قلبها من جوا كمان. بسم الله. شايفين مستوية؟ أهم شيء إن البطاطا تكون مستوية، شايفين؟ بس استوت البطاطا اللحمة معناته مستوية، لأن شفتوا نحن مستعملين لحمة كباب ناعمة بسرعة بتستوي، يعني ما بتطول. شايفين قديش مستوية؟ حتى اللحمة شوفوا شلون تفرط لحالها. شايفين؟ جد ولا أحلى من هيك. هذا هو. طبعا بتمنى يكون عجبكم، بتمنى طبعا إذا عجبكم ما تنسونا تحطوا لنا لايك وتشتركوا بقناتي إذا ما انكم مشتركين. وأهلا وسهلا بالجميع، والسلام عليكم.